النهارده هنعمل ليمون القضاليا. ليمونه كبيره زي البرتقال، هو ما بيبقاش فيه نسبه مراره عاليه زي الليمون البلدي، وبيبقى كبير وكله لحم. هت هتعصفريه يا دوب، بس تحطيه شي من الميه او تسيبيه زي ما هو. مش هتعصفريه وهتاكليه على طول. اغلي الميه وحطي فيها ملح خشن كتير، وسيبيه يغلي لما يستوي خالص. يعني الليمونه تبص لها فتحت فتحتين فيها ولا ثلاثه، بس ما تسيبهاش تنهري. وبعد كده سيبيها في الميه اللي هي مغليه فيها قيمه ساعه، وحطي في ميه مغليه كبشه ملح كبيره، وهريسه شطه على فلفل، ومعلقه من اللي هي عصفر على حبه البركه على شطه حمراء مطحونه. وقلبي كل دول في بعض، والميه مغليه علشان الملح الخشن يدوب فيها. وبعد كده هتحطي فيها الليمون. الليمون ده ميزته ان هو ما بيغيبش. لو انت سلقتوه وعملتيه زي ما انا عملته كده، ممكن تاكلي منه بعدها بيومين اتنين. والملح في الميه بيخليه يحدق، وبنسبة المرارة اللي فيه ما فيهوش الا نسبة بسيطة، فبيحدق. يعني ممكن تاكلي منه تاني يوم على طول. كان فيديو جميل وسهل، وهو كله الليمونة دي كلها لحم وحلوة. لما تكوني عايزة تسلقيه ما تفتحوهش قبله، علشان لو فتحتيه كل في قلبه هيطلع في السليق. هتبص تلاقي يا دوب قشرة الليمونة بس هي اللي موجودة. ده كان فيديو النهاردة سهل وبسيط. هنحط عليه ورقة اللورة وشوية زيت، وهو دي المادة الحافظة بتاعته. وكان الليمون طعمه لذيذ، كلنا منه بعدها بيومين اتنين. وده كان فيديو النهاردة، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.